جوعان وعندي 6000 دينار، ايش تعطيني بيها؟ وراح ادللك دل على باقي 6000 دينار. ما تشوف هاي الكاسه؟ اي. باوعها زين. قرصتين خبز. قرصتين خبز، نثرد الخبز. ثرده، تعال باوع الطريقة المصلاويه الحنين. هذا السوق الاصلي. ايش راح اسوي لك؟ اي. هذا اشربه، فرغه وارجع اشربه، اسوي لك الخبز تاير. تشريب قص مصلاوي. مصلاوي، هذا مالتنا. هاي الكمية تنزل لكل الزبائن هيك؟ الله شاهد ورسوله، هاي الكمية تنزل حتى للزبون هيك. ليالي. الذهب العراقي. ليالي الخربنكم. الذهب العراقي. فلفل. طماطة، ايش عندك؟ خليني. طماطه ونومي بصره. ركز لي هنا، باوع. ايدك ذهب. هذا ب 6000 دينار وانا خادم له. عندي عروض من 2 بالليل لحد 5 الفجر، كل شيء بالنص، يعني هذا ب 6000 يصير ب 4000 دينار. الريزو عندي ابو الخمسة يصير ب 3000، بيتزا ب 3000، العرايس اللي ام ال 5000 تصير ب 4000. وانتظروني قريبا، ايش عندي؟ قليه المصلاويه والحمام المحشي وعلوزينه. المدينه، هذا شارع الداخل، هذا جامع حج حسين، وهذا قص ابو اسد الشهير القطاع الرابع.